ودير اللي بغات. انا راه غنصدمكم، ما غنجيكم توتالمون لوان. شتي زينب ياك زينب كتعجبكم زينب باسكو اون ديفيرون. زينب ني با داكور، موا جو سوي داكور. في لي فاكونس ماشي في المدرسه، في لي فاكونس بغات تصبغ تفاره انا كنصبغ تفاره حتى هي كتصبغ تفاره. فين المشكل؟ علاش ما تصبغهمش زعما شنو؟ سي اون ادوليسونت الا بوزوان دو فير سا. نكبرنا الدريه مقموعه باش ملي دار 18 عام تهيج على كلشي. لا لا، تبدا لادوليسونس بغات تصبغ با ليكول. بغات دير بروشينغ دير بروشينغ، بغات دير ماساج دير ماساج، اللي كنديرو ديرو، ما عنديش مشكل. قالت لك الي اور دو كيستيون تجاوبك. ولا الي اور دو كيستيون بالنسبه لها هي دابا هي كون كانت والده. علاش انا غنخلي بنتي مسكينه ادوليسونت تمشي للبحر عندها الغابه في رجلها؟ علاش؟ انا بنتي درت لها اللازير. العام الصيف اللي فات دارت اللازير، دارت واحد دو سيونس لي زيسي للرجل. علاش نخلي بنتي غاده للبحر؟ علاش تعقد؟ تكسب الثقه في نفسها. الزغب معقدك تو تروف سي موش، وي سي موش، حيديه. انا بساله شي زينب راه باش نقول لكم زينب كتشبه بزاف العقليه المغربيه كي ني با انكور ديفلوبي. مو جو سوي تري ديفلوبي في هذا الموضوع. انا كنحس براسي ملي كنت كنحس براسي ملي كنت ادوليسونت كان الزغب في رجلي معقدني، ولكن عندها كتخمي تحيديه تاكل. ما يمكنش بك مي با تقوليها. ميرسي بوكو ميد فوسيل، شكرا، ميساج ديالك زوين. نكبر الدريه معقده تخرج دير 17 لا ولا ملي تسلت ليا من المنظر تمشي دير داكشي اللي وحلها في قلبها وما دارتوش معايا. اختي ديروا معايا انا شحال صبغت طفاري في القسم. حتى صافي حتى ماما شافتني بانني غنصبغ صافي ميكات عليا. شوي ديزولي تكبر ما تجي فين توصل لاج ادول تكون شبعات. صبغات ضفارات لقات شعرها صافي، ما معقده من رجليها مزغبين، ما معقده. ايوا ريبون كوا زينب؟ ما فهمتش. جو ريبون سور كوا؟ تو جو تابيل؟ انا جو بريفير دير تو ما انيرفيش بغيتي وانت دايره هكا. كان عمرنا ما تفاهمنا على هادشي. وي دير قدام دا معايا. ما نخليهاش تسلت وما نخليهاش ديرها بالتخبيه. نكذب عليكم، سي تري دور لادوليسونس. الا كبرتها مقموعه وكبرتها مقجوجه. شحال ديال الدريات راه كيديروا الفضايح. حنا كنا كيقراو معايا الفضايح تاني لا كونفيونس اون ال. جات عندي قالت لي ماما فيما كتقول لي شي حاجه جاتني لوجيك كنقاده، جاتني ماشي رجا كنقول لها تسني تديري 18 ملي ديري 18 ديك الساعه انا معاك. Tu as tout à fait raison à ce niveau. Certains adultes ont mal vécu leur adolescence et vivent mal leur adolescence à cause de changements de comportement. أنا j'avais de très très beaux cheveux. interdit تحلي شعرك. واش انا عاجبني شعري وبغيت نفرح به حتى انا ونمشي به مطلق. صحاباتي كيجيو شعرهم مطلق ليكول، حتى انا نقدر نمشي به مطلق. والله يا امك تحلي الضفر اش ندير ليك؟ والله يا بابا كل لقى شعرك. علاش شعري بغيت نطلقو؟ عرفتي كيكبرونا مهرسين وحق الله العظيم. Quand on donne beaucoup trop d'importance à ce genre de petits détails, n'interdisent de croire son apparence en étant adulte au lieu de voir plus loin. Yasmine, c'est pas d'importance. مازال ما فهمتش الجواب اللي قلتي بلاتي نعاود نقراه. Quand on donne beaucoup trop d'importance à ce genre de petits détails. Ah oui, voilà, je suis d'accord avec toi. Juste, il faut la guider pour ne pas tomber dans la vulgarité. Oh, quand même, vous me connaissez. ما غاديش نخلي البنت تطيح في la vulgarité. Impossible. الكلوس كتقرا في الدوزيام اني. سرقت ماما الكلوس حصلاتو عندي في الكارطابل، شداتني عطاتني قطلت لاصه. ايوا انا بغات كلوس شريت لها جوج. ناري دي اريتي سيل فو بلاي ديال سينا واعره. الام كيف تكون صديقه لبنتها راه تربحها ودعمها والعلاقه تكون قائمه على الثقه بيناتهم. اكيد. لا ولا نقول لكم واحد القضيه ثاني. نقول لكم شي زعما واحد راي من الاراء ديالي. الا وليداتكم لصقتوا فيهم البليه ديال اون اكتيفيتي سبورتيف ولا اون اكتيفيتي ارتستيك تهنيتوا عليهم. شي بحال العيالات اللي ولدها كيتبلا لها بالكره
الحمد لله وشكريه اللهم احسن بليه الكره. علاش؟ ملي كتدخلوا لهم واحد البليه سبورتيف، واحد البليه فيها دي زوبجيكتيف، الدماغ ديالهم كيبقى غادي زوين، ما كيبقاوش كونسونطري بزاف كيف قلتو على لي زابارونس وداكشي. نو نو نو، ايزون دي زوبجيكتيف، واحد لاكتيفيتي اللي عجباهم وكيزيدوا فيها القدام. Parle-nous de ton éducation de tes fillettes. وانا ما كنبغيش نهضر على راسي، ديما كنقول لكم moi j'aime pas parler على راسي وعلى بناتي. Premièrement, je respecte beaucoup حتى هما leur intimité, et deuxièmement انا ماشي اكزامبل زعما كيف قلت لكم راه بحال زينب elle n'a jamais été d'accord على الطريقه ديال comment je suis cool avec mes filles. كل واحد وكيف داير. انا je suis très cool. Ma mère faisait pareil. Qu'est-ce que tu dis? Les jupes شعر تفكر كيس. انا اللي كنت ولد ما كنتش نحمل داك الشيء، مسكينه تعذبات معايا يا بابا. هادي سي اون بتيت قندوره كومبي ديال المروكن تاتش. ما هي بالنسبه للولد كيفاش تعاملي معاه بليني. بعدا شوفوا نتوما اللي والدين الاولاد، سمعوا ليا، الولد عنده 4 سنين يجمع بيتو، 5 سنين يجمع بيتو، يجمع لي جوي ديالو بوحدو، يطرف معاك الصالون، يدي الماعن للكوزينه، يبدا يكبر شويه يغسل الماعن، زيديه يعجن يدير دي كوكيز، يصوب خبيز صغيور يحطو في الفران، وقفي معاه. aujourd'hui ولدي on va faire une salade 7 8 ans 9 ans، ما يجي فيني دار 12 عام تلقاي الدري تعولي الضربه بمرضى هو يهزك. شي شدوك غير الوجع د لا غاكل، هو ينوض يصوب لك براداتي ويسخن لك خبيز ويصوب لك توست. صوفيو الدراري لي غارسون، علموهم في الدار يجفف بيتو، يمسح الدجاج، يبدا غير بيتو، هو مسؤول على بيتو. كطلعوا لنا الدراري معكازين اصحابي الدريات، عيقتوا لي كوبين، عطانا الدراري مكرودين. يدخل من الزنقه يخلي صباطو على برا، يشد ديطول يرشو من التحت يحطو ويحطو مقاد. علموا الدراري لا ديسيبلين. حنا البنات كنخرجوا قوطات وكنخرجوا منظمات مزيان، والدراري كيخرجوا مهشكر داخل لا حدث لا يحس برديتو فرده هنا فرده لهيه. كنتسنى شكون غيجي. سعاد t'as envoyé une demande sur le live, j'ai pas fait attention, je pense que c'est Timane. او الدري اللي يحط قشيره هنا تقشيره في الطواليت كالتو مليوح حامض شي تشد ساره. واه دري ملي خصنا نقول ليه يجمع يمسح الطابله ويمسحها مزيان ما يتفلاش عليك. عطيه يصوب شلاضه، عنده 6 7 8 9 عطيه مسحافي هذوك ديال الايكيا، عرفتي اللي ما كيحدو يلا كيقطع داكشي بشويه، يصوب سالاد وياكلها. عنده 16 عام ما تيعتقش، انت ما تعتقيش. الا ما ناضش الكوزينه ما ياكلش ا سيزون، الا ما ناضش الكوزينه ما ياكلش. نو مي مامون سي با كوا فير، دير يوتيوب غيلقى كومون فير دي بات، او موان يتعلم يسلق لي بات. كبروا عندهم اون كونفيونس اون او. راه الديفو فينا حنا، ما نهضرش على راسي انا حيتاش وي في هذه غنعمر بها فمي. جو في تو بور كو مي في اي كونفيونس اون ال. je fais de mon mieux, je vais dire je fais de mon mieux. ولكن على ما كيبان لي attention Ryan tu vas tomber mais attention Camille attention. اش شفت فيهم واحد الشوفه ديال يا على كي دايره كلشي كابر مرعود. مامون كيسكو جو في فير، كيسكو توا تو انفي دو فير. بحال بنتي كتجي عندي فارقه من الوسط، مامون جو لا ليس في الوسط ولا نديرها جنب. كنقول انت اش بغيتي، كتقول لي شي با، كنقول لها دبري راسك. لا واش جاتني زوينه هكا، انت زوينه هكا وهكا وهكا. حتى وكتكعى والله الا كتكعى كنقول لها كنقول لها فيس كي تو بلي. انا كتعجبيني، توي ما في توي بال كيف ما كنتي توي بال. مانتنو درتيها جنب درتيها الوسط، انت اللي خاصها تعجبك. كتمشي تشري الجين كنقولها سيري قلبي وشري اللي يعجبك، ومني تسالي عيطي لي نخلص. كنبقى في الطوموبيل قسما بالله الا كنبقى في الطوموبيل كنقولها اختاري وسالي وقيسي، ومني تسالي كنقولها غير ما تشريش شي حاجه معيقه، ما تبستليش في داكشي مقطع، ما تعيقيش وصافي. كتقولي صافي جي شوازي. ياك انا كنقولها شحال، كتقول لي طون كنعطيها فلوس كنتي تخلص تجيب داكشي. كونفيونس اون، تحملي مسؤوليتك، انت اللي غتلبسيه ماشي انا. في القرايه تخيلوا مواتنا هما كيختاروا لاش غنقراو. انا كنعقل لو ديري هادي ما تسولينيش باغا ندير. بغيت ندير راقصه، ايوا دخليني في احسن مدارس الرقص العالم.
كدب عليك. بغيت نكون موسيقي، ايوا خلصي عليا الكونسيرفاتوار وقفي معايا باش نكون موسيقي. ديك الهبه اللي عطاني الله وديك الموهبه اللي عطاها لي الله هي اللي خاصها تستثمر باش نكون انا انسان سعيد وطايق من نفسي. كنساو ريوسنا لي ريسكي غراف سي كو اون في بليزير ا نو بارون. كنديرو خاطر والدينا، سمعوا لي، كنديرو خاطر والدينا فواحد المسار اللي ماشي ديالنا. كتفيقي واحد النهار كتلقاي راسك دايره واحد المهنه اللي عمرك ما كنتي كباغيها، وانت كان عندك ميول واحد اخر، ولكن ميمكنش لك ديريه للظروف العائليه والاجتماعيه. ولكن صافي ندير كوميرس. واش كعزيز الكوميرس؟ ما عرفت، ماشي مشكل ندير كوميرس. لا، اش كتبغي ديرها بنت الناس؟ حيتاش الا درتي شي حاجه ما كتعجبكش ما غتبرعيش فيها، ما غتبدعيش فيها، ما غتفيقيش وغتكوني موتيفي. غتمشي لك لا موتيفاسيون، غيمشي لك الاحساس بالثقه في النفس، وما غتعطيناش شي حاجه، ما تعطيناش شي مردوديه مهمه. Oui, oui, mais quand même, tu pourras lui donner ton avis. Ça ne lui enlèvera pas sa confiance en elle et à ton avis ne va pas forcément l'influencer. Mais quoi qu'elle fasse, mon avis, c'est qu'elle me plaît quoi qu'elle fasse. Mon avis. J'ai pas d'avis. دارتها الوسط زوين، دارتها جنب زوين. لبست جين كحل طايقوط كيجي انا كنشوفها زوينه، لبساتو طايباس كيجيها زوين. جو ليم سور تو لي زونغل. خاصها هي تعلم تقول هذا جاني زوين جو لاشيت، وهادشي علاش كنخليها تهبط تشري بوحدها. وتقدر كاع دوز سيمانه وما تبقاش تلبسو، ماشي مشكل، نصدقوه، نعطيو، نقول عطيه لشي صاحبتك اللي ما بقاش عجبك نصدقوه، ماشي مشكل، تا صداقه زوينه. وامو عرفت بان داك الموديل راه ما غيجيش معاها. علاش؟ باسكو شرات، دارت ليكسبيريونس، الا في ليكسبيريونس ال سي كو هذاك طايقوط بالصمت عارضه ما كيجيش زوين، دوك عمرها ما غتعاود تشريه. ماشي نقول لها انا لا ما غيجيكش زوين، ما كنظنش غيجيك زوين، ديجا قنعتها، ما عرفتش وما فهمتش بانه سا نو لي فا با، وما على هادشي. فاتن حمامه، فاتن حمامه لو لازير ابارتيغ دو 15 ما فيه حتى شي مشكل. راه ماشي درت لها لازير وهي عندها 10 سنين. لو لازير ابارتيغ دو 15 كيدار لي زادوليسونت باش ما كيجيو فين وصلوا ل 18 كيكون الزغب قلال. بالعكس سولت على الديرماتولوج، راه ماشي جيت وديتها درت لها اللازير، راه ما يشدوها، راه ما يشدوهاش. الله سي سا ديسيزيون دبر راسها. شرات تريكو ما عجباش نصدقوه، ماشي مشكل. المهم مبقاش وحلها في خاطرها. نكبر بنتي انا مقموعه على تريكو على سروال، رشقات لها كاع، رشقات لها، شنو نقول لكم، رشقات لها تقطع شعرها غنخليها تقطعو، وما غيعجبهاش وغير تخليه طوال. ماشي بقى على والله وتقطعي شعرك يا مسخوطه نكبرها مقموعه. سي سون كور، سو سون سي شوفو. الا ادوليسونت بغات تقطعو غتربى فيها، قطعاتو وندمات ها هي تربات. سي اون اكسبيريونس دو في. الشعر غير طوال، سي با ايريفيرسيبل. وفيما غتجمعو غتقول سمحت في شعري، كون غير خليت شعري طويل كان حسن. تربات للابد، تربات للابد تري تو. Elle a eu une leçon de vie très très tôt. Elle a compris que شعرها طويل وي فا ميو. الا قطعاتو عجبها وجاها زوين بصحتها وبراحتها صافي. دونك هي واخا انا غيبقى فيا شعرها طويل ولكن ماشي شعري. الوغ سي ال فيم، سوبوزون ان بنتي تبلات لي بالكارو، اولا قلت لكم اللي كيتبلا عتماه ما تقطعش بوسيبل كمل. وي انت اللي حطيتي الطوموبيل دابا. انا خارجه، انا خارجه.